تتجنن تبقى فري، لو تتجنن تبقى فري. سوق الدنيا للمريخ سوق. معلش أصل شوية حبتين. خير يا اسطى، في حاجة؟ الدنيا اللي تسوقها للمريخ. العربيات أثرت معاك في إيه؟ ايه امشي انا ولا حاجة؟ ليه بقت الطموحات كبيرة وجلوبال قوي كده؟ طموحات ايه دي؟ ابقى منحرف. محدش عايز يبقى كويس، كله عايز يبقى الأفضل. العيلة على السبع قارات، ماذا بعد؟ محدش مكتفي يبقى رياضي، كله عايز يبقى فورمة وينزل فيديوهات تحفيزية ستوري. راجل وحش اللي جوه. أي بنت معاها عدة لمس دلوقتي مشروع فاشونيستا قادم بقوة. الفستان الأول اتفضل. منى حواجب نموذج للفتاة ان شاء الله. جيل ريحته انفلونسرز وبلوجات وبرايفت بيزنس، دش ميه ساقعه الصبح وبودكاست. اسكت لانك تقريبا بتتكلم عني. دلوقتي محدش عايز يقرب من الحاجات البسيطه والممكنه مع انها جنن وسخنة وبسمسم. محدش راضي باللي في ايديه. لا انا عايز تاريخ يتحكي مع منى الشاذلي. لا احنا بنتعرض للورم الطموح، انتفاخ في الاحلام. اموت واعرف مين اللي حط بيكنج باودر لمينيمم درجه النجاح. حاجات كتير بنسعى ليها يمكن في الحقيقه احنا مش عايزينها اصلا. يعني هي جت عليا انا يا فندم، انا لقيتهم طالعين طلعت انا وراهم، وربنا يخليك لينا بقى. بس مدافع الخوف انك تبقى نجم. شايف الصياعة؟ قلقك من انه النهارده بقى غير القمه يساوي صفر بيخليك بتعافر وخلاص. صدقني يا ابني ما انا عارف ادينا بنلف. بقينا مش بننجح ونعيش لنفسنا، بقينا ننجح ونعيش للناس. والجولز موجة عامة بتزقنا كلنا ناحية كل ما هو أضخم. مش كفاية تبقى ناجح، لازم تبقى الحراق وبابا المجال. ولو مش كفاية نبقى مرتاحين ماديا، لازم نكون أغنياء غنى فاحش. يا اخي من ساعه ما بعت اللاده وجبت دي وانا مش مرتاح. مش كفاية نتقابل، لازم نقتحم التايم لاين بصور في أغلى وأشهر أماكن. مش كفاية نسافر مع بعض، لازم نسافر بره. والاهم مش كفايه يبقى لينا بكام حاجه من دول، لا لازم نقفل العداد. ابقى رياضي وبلعب موسيقى وبسافر ومثقف وشاطر في شغلي ومتدين وباد بوي. وليلة جامدة أوي سعادتك. بفهم في الكوره والسياسه والاقتصاد، يوتيوبر وتيك توكر، بعيش لاف ستوري، عندي صحاب وعندي بفه وعندي عربيه وعندي ريس و كفاية هو مال سايب. يا اسطى انا تعبت وانا بقولهم، امال هنعملهم ازاي؟ ده أنا بنهج وأنا بفكر. التواصل الاجتماعي خلى فعلا العالم بقى قرية صغير والكوكب ساح على بعضه عن طريق الانترنت. الصعايدة في الخلايجة في الكاوبويز في السامورايز، كله دخل في بعضه وطلعوا لنا كائن جديد. بسم الله ما شاء الله، بقى عندك فيسبوك وبتتعرف مني على حريم. يد انت الصرف لسه داخل بيتكم من شهرين. يد انا مش بكلمك انك دلوقتي بقيت بتقارن نفسك مع شباب من نفس سنك في اليابان ولا امريكا ولا الخليج. والنكته بتاعت مره واحد صعيدي وواحد امريكي وواحد فرنساوي قلبت جد. مش كفايه الكرت بتاعي كان ذكر. وقد ايه فرق المعطيات والنتائج بينكم محبط. لا انا هكلمك انك بقيت في تواصل مباشر مع دايره معارفك. اي انجاز او خطوه بياخدوها انت حاضرها لايف، حرفيا لايف. جبت انا بتساوي العصايه قلت في الختم خالص. لا بس ما جبتش العصايه. ليه ما جبتش العصايه؟ اوسع الكات. يوميا الناس بتبدأ شغل وبترتبط وبتسافر وبتخس وبتبلق وبتشطب. يعني انت بقيت يوميا مضطر تشارك بأي انجاز في المزاد ده. يعني كلهم هيبقوا شاطرين وانا ابن الغساله. وكل ما توصل لحاجة وتفتكر انك قربت تخلص لستة الانجازات، تكتشف انه مخترعوا حاجات جديدة وبتتراكم عليك. ناقص قد ايه؟ 6 كيلو. 6 كيلو. انا هزممك. في اي جيل غير الجيل بتاعنا تواصل مع بعضه بالكثافه دي، بيسابق مع كميه البشر دي، ونطالب بكم الانجازات والتحديات اللي بنواجهها عشان نرضى عن نفسنا، عشان نحس اننا بس عاديين ومش فشله. عرفت بقى ان المقارنه مع ابن خالتك كان مقدور عليها؟ دلوقتي مع فاوندر وبيرسونال بلوج وصناع محتوى. المستخبي لك فين ده كله يا ابن الجبالي؟ هل في جيل اتصدر له هذا الكم من
مسلسلات، افلام، اعلانات ومهرجانات واغاني راب وناس بتدس بعض عمالين يتكوا على نفس الفكره، انه قاعد ساكت كده اعمل ملايين واشتري طياره خاصه. انت ازاي مش بتصنع ذكريات وبتلف في العالم؟ بني ادم ثقيل ورزيل والتباتة بتبظ من وشه. انت شكلك عاجبك الوظيفه الروتينيه ومش عاوز تقبض بالدولار. مديح انت ليه ما فهمتنيش انك حد مش كرييتيف يا اسطى؟ السوق كله بيقول ان انت مش شغال فريلانس، كله وبيقولوا عليك مش عايز تبقى انفلونسر. ضغط جديد على الاجيال الجديده. يعني عمر ما عبد الحليم غنى لشباب الاربعينيات احنا نجوم كده كده، عملنا فلوس كده كده، جوتشي تشوز كده كده، ولا ام كلثوم سخنت انسات الخمسينيات انهم يبقوا اندبندنت وومن. زمان كان اي شاب مراهق مطلوب منه يدرس، ولو النضوج واخده يشتغل في الاجازه عشان يكسب خبره وتتشكل شخصيته. عصر ما قبل صلاح ابو المجد، البشر قبل اختراع قصه بيل جيتس وصاحبه. دلوقتي الشباب الناضج يبدا من كورس برمجه وبراند هوديز وانت طالع. معايير النجاح اتغيرت خالص يا بيلي. صراع على لقب اصغر CEO وفاوندر، كله عايز يفتح شركه يشغل عنده اول الدفعه، بس فعليا محدش بيقفل اوزان من اول شهر في الجيم، هتتمزق. امال امتى وقت التجارب والفشل واكتشاف الذات؟ امتى وقت النمو والصبر والتدرج البطيء الممل؟ كده كده الوقت ده موجود، بس انت لو رفضته هتشوف اي فشل نهايه للرحله، او ان العيب فيه وتروح تبدا سكه جديده، وهكذا تقطم وترمي. تدور على قصه من القصص بتاع النجاح السريع والمبهر اللي بتشوفه في الانترفيوز. منها لله منى الشاذلي، منها لله فتح الباب مش هيتقفل. بنجري في سباق عشان نحقق حاجات لو حسبناها بالورقه والقلم هتلاقيها اكتر ما يستوعبها عدد ساعات العمر. يا نهار ازرق، يعني انا اشتغل عندكم 140 سنه. والمشكله اننا مسروعين اننا نحققها في العشرينات ولا بالكتير اول الثلاثينات. دايما مشغولين بالمقارنه والمنافسه، وبالتالي حاسين بالتقصير والارهاق، والنتيجه عدم الرضا والاكتفاء مهما امتلكت. شعور بالتوتر والتاخير، قلق مخليك مش عارف تستمتع بشبابك ومشتتك حتى عن التركيز على هدفك. شباب كتير في بدايه حياتهم حاسين بالفشل والاحباط عشان محققوش نجاح الطبيعي يوصلوا له يمكن في الاربعينيات، ومن كتر الضغط بيلجأوا احيانا انهم يزيفوا النجاح الباهر، اما انهم يخلوا اي حاجه عاديه انجاز او يشتروا بالفلوس. يا اسطى انت عايز تسوق الدنيا للمريخ، بس الدنيا ما بتتسقش كده. انا جاي عشان اقول لك كلمه واحده، اطمن بالراحه على نفسك وخد نفسك واحده واحده، كله جاي وانت مش متاخر ولا حاجه. تعال نحط الزحمه دي كلها على جنب وناخد نفسنا بره السباق ده، نقيم نفسنا بمعايير بسيطه وواقعيه ومناسبه لحياتنا. يمكن تتفاجئ انك كويس قوي ومش وحش خالص زي ما انت فاكر. كفايه جلد في ذاتك. يمكن تكتشف ان اللي حققته افضل ما كنت مقدره وسط السبق، وانك مش مضطر لكل الفرق والجري ده. يمكن ساعتها ترضى وترتاح فتعرف تتبسط باللي في ايدك. يمكن تعرف تهدى فتركز على حلمك وتصبر عليه، وتاخد بالك من كرم ونعم ربنا عليك اللي ملهاش عدد، فتعرف تحمده وتشكره، وتعرف تعمل لي فولو او سبسكرايب وتفعل الجرس، او تعرف تعمل لي لايك وكومنت وشير. والله ما عايز غير كوباية شاي وبوسة حب ورضا بالحال.